عرفها ما والو، direct اول خطره شافها عجباتو ولا حرابش، خبط لداخلك، فاهم؟ طيحها enceinte من اليوم الاول، اليوم اللي عرفها فيه كدا منا من الاول contact، من العصبة الاولى direct خبط لداخل، تيرا ماركا، لا غير تيرا ماركا يا اخو، ما يراطيش. الطون معصوب رونالدو ريقل. ومن هذه الكوبا خسرت غشاء البكارة تاعها. Fuck. ايه في l'anniversaire تاع حد لها cadeau عصبة. حي راح يدير له لا غير ظلموني ولا غير ظلموني. Imaginez ما امنياء، imaginez شيخنا يعرف شكون اللي طربقها. يا ويني يا ويني كارها يا اخو. والله غير كارها frère، كارها خبط لداخل. خوتي كاين واحد النهار دار هكذايا، دار هكذا معصوب، لي من دارها معصوب خاوتي صارت هكذا la même chose اللي كيوت وقيله. لا لا في ال début تاع la série يا خو الكيوت، ومن بعد ياك صوفاوها عفسه هكذا نشافي، داوها شغل طبيب، ما والله ما على بالي، عفسه هكذا ياك. ريق عملية الفسخ. نبدلو site وقيله خاوتي، ماشي في يوتيوب، نروحو ل ما منيا. هاي والله هذيك هي. نعم لي تنمر خاوتي. راه وقيلا الصيف خوتي روح لتونس خوتي، بس jamais رحت لتونس على بالك. لا jamais رحت لتونس يا خو. البي اش يا البي اش يا خو. هذيك شبي صار مكز؟ ضربتها بسقلها. لا غير هي يا إيه. لا غير هي frère. شبي عصمك؟ بيعزيك. لاباس انت؟ والله غير اللي كيوت ضربتها بس يا ريت تصيب حقار. كاين واحد السؤال جاني في صرمي دوكاتيك، كي الدولة راحت عند معصوب هنايا، وين الدولة راحت عند معصوب للدار، راك شايف باش تجيبو هنايا، كيما البوليسي لقى معاه الكيوت في الدار ما قال له والو، وطف ما قال له والو، ما قال له شكون هادي، ما قال لها اعطيني la carte، ما قال لها والو. هانتي كي ريقل، هاي ريقل ريقل frère تونسي يا صح صار كيما لا بصح سقم والله غير شو خاوتي، دقيقة خاوتي، دقيقة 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 دقيقة. معصوب زامل راك فاهم وكذا ومنا وملهيه وملهيه وملهيه، بصح والله غير مع الكيوت ما شكيتش كان راح يريقلها، راك شايف ما شكيتش كان راح يريقلها والله اعلم. الحمد لله. شو دوك هذيك وشنو يا اخو لازم يقيسوا، انا نحكي sérieux خاوتي، يقيسوا ثقبة الصرم تاعها فاهم، يقيسوا الاثار اللي خلاهم ويقيسوا الواقل، راك فاهمني العزيز. Donc ومن بعد يحكموا ومن بعد يكومباريو، راك شايف كومباريو هادي مع هادي قد قد، يحطوهم هكذا قد قد، السلام عليكم، طق في الطبق يحكموه، ارواح خبط لداخل ادخل باش يفيقوا خاوتي. هذه هي خوفها ولد على بالك والله لو كان ما خوفهاش وكان راحت للدار يومين كذا تخرقش كذا قدام يماها طرطق لها كلش، فاهم؟ هو وليد الصايشه بدا ينيل فيها، قالها والله هكذا ما عندك ما تقضي داركم كذا يقتلوك، راك شايف كذا منا من هنا نيلها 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 خدمها bien، فاهم؟